أصلح الله منا من يصالحهم حتى يصالح ذئب المع زراعيها، وتولد البغلة الخضراء بلا ذكر، وأنت تحيا من القبرى تلبيها، وتحلب الشاة من أسنانها لبنا، وتسرع النوق لا ترعى مراعيها. لكل امرئ من دهره ما تعودا، وعادات سيف الدولة الطعن في العدا. هو البحر قص فيه إذا كان ساكنا على الدر، واحذره إذا كان مزبدا. تظل ملوك الأرض خاشعة له، تفارقه هلكا وتلقاه سجدا. فيا عجبا من دائل أنت سيفه، أما يتوقع شفرتي ما تقلدا. إذا أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمردا. ووضع الندى في موضع السيف بالعلا، مضر كوضع السيف في موضع الندى. ومستكبر لم يعرف الله ساعة، رأى سيفه في كفه فتشهدا. أجزني إذا أنشدت شعرا فإنما بشعري أتاك المادحون مردا. أزل حسد الحساد عني بكبتهم، فأنت الذي صيرتهم لي حسدا. وما أنا إلا زمهري حملته، فزين معروضا وراع مسددا. وما الدهر إلا من رواة قصائدي، إذا قلت شعرا أصبح الدهر منشدا. ودع كل صوت غير صوتي، فإنني أنا الصائح المحقي والآخر الصدى. يا سلام، ما شاء الله تبارك الله، معك فزعتنا. أنا أحسب أن الزير الآن بيخرج علينا. وإن شاء الله في قصائد عامية معكم، قصيدة عامية. تمام. قول فيها: أنا البارح صدفت الزين في الساعة 8، يمشي على رجوله ولخطواته موزونه، وقل الملك من شافه يسوي به جنان في الحب لخبره، ويعرف كيف قانونه. كذا بقلبي تقول إنه حديد الهندوان، وطرق على النيران من أرماش أقفونه. كلامه بن ما يحتاج شيء للترجمان، وكلمته دولار للعشاق مضمونه. وأما الراس هندي من الطرف فوق الثبان، يا ريتني قعدوم له لا غطوة قرونه. وما حد شباه في مصر أو دولة عمان ولا بلاد الهند، دي بالجنس مفنون ولا الضالع ولا يافع ولا ساكن دمان. يهنال دي صانوف في صغره وربونه، ريت الحب له مسؤول ولا برلمان. بقول للنواب دي في القلب مضمونه، وباوضح بتغريري لمسؤول اللجان. بقول في التغرير مقدر عيش من دونه، خوفني جماله وان بلاقي الامان. من يوم شاهدته وعندي نفس محنونه، هذا موجز الانباء وهذا هو البيان المفروض بالاعلام لبيته ينادوني. السلام، ريت الحب له مسؤول ولا برلمان. برلمان حياك.